اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. قبل ما نبدا الفيديو يا جماعه ما تنسوناش باللايك والاشتراك في القناه عشان يوصلك كل جديد يوميات انا وجنى. وحشتوني قوي يا حبايبي يا اخواتي. بصوا مش قادره اوصف لكم انا بحبكم قد ايه. طبعا انا اتاخرت عليكم لان زي ما انا قلت لكم في الفيديو اللي فات ماما تعبانه شويه وادعوا لها بالشفاء. هي دلوقتي ان شاء الله عادت حلوه يعني الحمد لله كده. وقلت اصور لكم الفيديو بتاع النهارده ده روتين عند الطيور. انا هبيع الفراخ بتاعتي كده النهارده، فانا قلت انا طبعا ما قدرتش اصور لكم قبل كده اي فيديوهات ولا طبخ ولا اي حاجه لان ماما كانت تعبانه وانا كنت تعبانه انا كمان. وطبعا زعلانه وكده مش كنت قادره ان انا اصور اي حاجه. فكده النهارده ان شاء الله هطلع فوق بقى عشان ابيع الفراخ بتاعتي وهكنس عند الحمام وهروح عند الفراخ بتاعت ماما كمان هحط لها اكل وميه والبط بتاعها كمان وهنشوف بقى هنعمل ايه كده. انا كده دلوقتي كده انا غسلت المواعين خلاص كده وشطبت كل حاجه هنا. هرتب بقى المطبخ والحاجات اللي عليه كده، هنشيل الحاجات اللي عليه وهنطلع بقى على فوق كده وهنشوف بقى هنعمل ايه بعد كده. احنا هنخلص بقى كده وهنطلع انا وجينا فوق. هنخلص اللي ورانا فوق. انا كده غسلت المهم طبعا خلصت اللي تحت وهنطلع بقى على فوق. احنا طلعنا خلاص فوق توكلنا عليك يا رب. بسم الله. كده احنا طالعين للفراخ بقى عشان هنحط لكم بس على الميزان كده. بسم الله يا رب ارزقنا يا رب. الحمد لله لقينا فرخه هديت ونمت على الميزان اهي زي ما انتم شايفين كده، والحمد لله ما رضيش تقوى تاني. هنحط بقى الميه والاكل كده وهنبدا بقى ان احنا نوزن وننزل للمشترين. طبعا نحط لهم اكل وميه. بسم الله. احنا كده خلاص دخلنا عند الحمام هنا اهو زي ما انتم شايفين كده. طبعا هطلع الحاجات دي بره، عجله الاولاد هنا مغطيها هطلعها كده وهطلع كل الحاجات اللي في الاوضه هنا. هكنس تحت بقى الحمام كده نضف له المكان زي ما انتم شايفين كده. بسم الله ما شاء الله. هبدأ بقى انا انضف كده كويس. هشيل السقايه بتاعتهم اطلعها بره. شوفوا كده المكان بقى نضفت اهو ورجعت كل حاجه مكانها. هبدأ بقى انا املى السقايه ميه واجيبها تاني. تعالوا بقى شوفوا كميه التراب اللي احنا طلعناها من تحت الحمام كده. شوفوا زي ما انتم شايفين كده احنا جبنا هنا على جنب هنا اهو. هبدأ بقى ان انا اجيب شكارة والمه فيها. شوفوا بقى زي ما انتم شايفين كده هجيب بقى والم الحاجات دي. هنا خلاص اهو حطينا لهم ميه واكل. حطيت الاكل على الارض انا معودهم كده باجي رمي لهم الاكل كده من الناس ايه حطيناها لهم. هنسيبهم بقى ياكلوا براحتهم كده ونروح بقى على فراخ ماما والبط بتاعها. انا جيت هنا عند فراخ امي زي ما قلت لكم. هي طبعا نايمه عيانه. انا هخش احط لهم ميه هنا. طبعا السقايه فاضيه اهي وهنا الفراخ اهي. بسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين كده. هحط لهم طبعا تحتهم تبني كده. ده طبعا ده نظيف بس انا لازم كل يوم اجي ارش لهم كده تحتهم شويه كده
واغير لهم الميه وازود لهم الاكل زي ما انتم شايفين كده. انا كده خلاص عملت لهم بقى اللي هم عايزينه. هروح بقى عند البط كده اشوفه. زي ما انا قلت لكم طبعا بحب تربيه الطيور جدا، فانا اللي بخش بس للطيور بتاعتها. زي ما انتم شايفين الفرخ جميل كده، بسم الله ما شاء الله، ربنا يزود لهم ليهم يا رب. انا كده رايحه على البط الصغير هنا اهو، زي ما انتم شايفين كده بسم الله ما شاء الله. هجيب له اكل بقى واجيب له ميه لانه مخلص الميه هنا اهو. بسم الله ما شاء الله. جبت لهم الاكل اهو، دي رده على دش على بادي زي ما انتم شايفين، بس بحط شويه ميه صغيرين واسيبهم يوم كده فبقى ايه ياكلهم زي ما انتم شايفين كده. هنجيب الميه بقى زي ما انتم شايفين اهو، البط باكل وبيشرب اهو زي ما انتم شايفين بسم الله ما شاء الله جميل. ده بط انا وامي، احنا الاتنين بنجيب مع بعض. طبعا انا ما عنديش مكان، فانتوا شايفين كده زي ما انتوا شايفين كده. خلاص كده جينا هنا البط الكبير، طبعا ده بط بلدي وارنب هناك اهو زي ما انتوا شايفين اهو. احنا حاطين له اكل وميه هنا. خلاص بقى كده لو عجبكم بقى الفيديو بتاع النهارده كده ما تنسوناش باللايك والاشتراك في القناه عشان يوصلك كل جديد يومياتي انا وجنى.